مرحبا بكم درس جديد من كتاب طالب لثالث ابتدائي for the Rockdale Primary Pupil Book page 80 and page 81 من Unit 6 Lesson 4 من الوحدة السادسة الدرس الرابع. قبل لا نبلش درسنا هذا اليوم، إذا كنت جديد بالقناة ضمنك الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات وضغط زر دعم القناة. درسنا هذا اليوم بعنوان How tall معناه كم طول. راح يتكلم عن أطوال بالسنتيمترز. راح نسمع الأولى ونرجع لكم. Track 73. How tall? I'm 38 centimeters tall. I'm only 15 centimeters tall. I'm taller. I'm 21 centimeters tall. Well, I'm only 2 centimeters tall. I'm tall. I'm 47 centimeters. Oh, I win. I'm 75 centimeters tall. نعم، مثل ما سمعت الأوجو، كل واحد من ضمن الأنيمالز من ضمن الحيوانات دي يتكلم عن الطول ماله. مثل عندنا هنا البي النحلة، ايش قد الطول مالها؟ 2 سنتيمترز. عندنا هنا الماوس، ايش قد طوله؟ 15 سنتيمترز. عندنا الفروغ الضفدع 21. عندنا الرابت 38. عندنا الكات 47. وعندنا الدوغ 75. الطول ماله 75 سنتيمترز. يقول لك هنا ask and answer. اسأل وجاوب. How tall is the rabbit? ايش قد طول الرابت؟ ممكن يجاوبك زميلك على الطول ماله. شو يقول لك؟ it is، يتكلم عنه يقول it is 38 centimeters. it is 38 centimeters. طبعا نقيس طول الاشخاص بالسنتيمتر. فمن تتكلم عن الطول نقول الطول ونقول سنتيمترز. مثل هنا 38 centimeters. نفس السؤال ممكن نطبق على باقي الحيوانات. ممكن نقول how tall is the dog؟ كم طول الكلب؟ it is 75. أيضا ممكن نستخدم هذا السؤال على الفروغ. how tall is the frog؟ اللي قد طول الضفدع؟ it is 21 centimeter. 21 centimeter. فحماد بهذا الموضوع يعلمنا طريقة السؤال عن طول. how tall is the ونضيف الشيء اللي نريد نسأل عن طوله. عندنا صفحة 81 تتكلم عن مستر براونز باوند. خلينا نسمع الأوديو. 74. Mr. Brown's pond. Mr. Brown has 100 fish in his garden pond. On Sunday, Suki, a large black and white cat, saw the pond and saw the fish too. Suki was hungry. First, she ate 8 fish. How many fish are in the pond? On Monday, Suki ate 11 fish. How many fish are in the pond now? On Tuesday, Suki ate 9 fish. How many fish are in the pond now?
On Wednesday, Suki ate 4 fish. How many fish are in the pond now? On Thursday, Suki ate 15 fish. How many fish are in the pond now? On Friday, Suki ate 13 fish. How many fish are in the pond now? On Saturday, Suki ate 6 fish. How many fish are in the pond now? It's Sunday again. Now Mr. Brown has a big dog. There are still 34 fish in the pond. نعم بيتكلم لنا عن مستر براونز بوند اللي هي بركة الماء مال مستر بركة الماء. مستر براونز بوند اللي هي بركة المياه مال مستر براون. Mr. Brown has 100 fish in his garden. مستر براون عنده 100 سمكة بالجاردن مالته بالحديقة بوند ببركة الحديقة عنده 100 fish 100 سمكة بالجاردن بوند اللي هي بركة الحديقة. On Sunday يوم الأحد سوكي a large black and white cat. سوكي اللي هو عبارة عن قط كبير باللون الأسود والأبيض. saw the pond and saw the fish too. شاف البركة وشاف السمك أيضا. سوكي was hungry. سوكي اللي هو هذا القط كان شنو hungry. First she ate 8 fish. بالبداية أكلت 8 سمكات. أكلت 8 سمكات. How many fish are in the pond? طبعا كان عندنا 100 fish راح من عندها 8 ايش قد راح يبقى لنا 92 راح يبقى لنا 92. How many fish are in the pond? 92. On Monday يوم الاثنين سوكي ate 11 fish. سوكي اللي هو هذا القط ايش قد اكل 11 fish اكل 11 سمكة 11 fish. كان عندنا 92 راح من عندهن 11 ايش قد راح يظل لنا 81. On Tuesday يوم الثلاثاء سوكي ate 9 fish. يوم الثلاثاء سوكي ايضا اكل 9 سمكات ايش قد ظل لنا كان طبعا عندنا 81 راح من عندهن 9 ايش قد راح يظل 72. On Wednesday يوم الأربعاء سوكي ate 4 fish. سوكي أكلت أيضا 4 سمكات كان عندنا 72 ايش قد راح يظل من عندها يروح 4 يظل 68 سمكة. On Thursday يوم الخميس سوكي ate 15 fish. سوكي أكلت 15 سمكة. طبعا كان عندنا ايش قد 68 تروح من عندها 15 ايش قد يظل 53 ظل 53. On Friday يوم الجمعة سوكي ate 13 fish. سوكي أكلت ايش قد 13 سمكة. ايش قد ظل من ال 53 تروح 13 من ال 53 ايش قد تظل؟ يظل عندنا 40 On Saturday اللي هو يوم السبت سوكي ate 6 fish. سوكي أكلت 6 سمكات من ال 40 ايش قد ظل؟ 34. It is Sunday. اليوم أحد. It is Sunday again. الأحد صار مجددا. Now Mr. Brown has a big dog. Mr. Brown جاب كلب كبير
There are still 34 fish in the pond. يقول مستر براون جاب كلب كبير وما زال هنالك 34 سمكة بالبوند اللي هي بالبركة، في بركة المياه. طبعا هاي قصة مستر براونز بوند اللي هي بركة مع السيد براون. هذا كل ما عندنا لهذا اليوم، اتمنى تكون استفادتم من هذا الدرس. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الانبهار وضغط زر لايك دعم القناة. الى اللقاء في درس اخر.